حاضر في المباراة الاولى، ما غيكونش حاضر، في انتظار دائما الاعلان على البديل ديال امين حارث في اللائحه. هذه كلها اشياء مرتبطة. البديل وقيلا déjà، وقيلا صافي. هذه الساعة باقي ما شي حاجة بحال، ما عرفت شي حاجه. كاين شي حاجة officielle؟ لا، كاين. هذه الساعة مازال ما شفناش. كاين شي حاجه. البديل ديال امين حارث. كاينين بزاف اللي كيقولوا. لا، واحد السميه، واحد السميه. عرفت علاش كتهضر. ما عرفتش شكون هو، ما عرفتش. هذه الساعة مازال. ايوا خليهم صافي. شكون؟ ابراهيم دياز؟ يمكن. لا، ما كنظنش. هذاك لا، ماشي دياز، شي حاجة اخرى. ايوا المهم حنا حيت ما غيمكنش يكون الا من اللائحة الاولية. ما عليناش، حنا في انتظار انه يكون البديل ديال امين حارث. فاليوم غنتكلموا على بعض المستجدات الفريق الوطني المغربي في هذا الباب ديال اولى الخطوات، اولى الحصص التدريبيه، مصحوبه باولى الغيابات واولى يعني كيف كنقولوا الفجوات في لائحة وليد الركراكي. انس السروري. وقيلا. ياك؟ ما كنظنش، لانه ما كاينش في اللائحة الاوليه. ما كاينش في اللائحة الاوليه. ما كاينش في اللائحة الاوليه. على شي يناير ما قلت حتى شي حاجه، مجرد هذاك الشيء اللي فحالكم انتم. اللي قريتي انت، اللي شفتي. كاس العالم 1986.